السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ما هي مراحل عجز الكلى المزمن وما هي علاجاتها وكيف متابعتها مع طبيب الكلى؟ طبعا مراحل عجز الكلى المزمن هي 5 مراحل. تبدأ بالمرحلة الأولى والثانية وتكون غير مصاحبة بأعراض سريرية قد لا ينتبه عليها المريض. المرحلة الثالثة وهي مرحلة جدا ضرورية ويجب الاهتمام بها، لأن هنا يبدأ الأعراض السريرية بالظهور ويجب على المريض أن يهتم بها من الناحية الصحية. ممكن يسبب فقر في الدم، وهذا طبعا كشف عن طريق الفحوصات المختبرية بنقص بمواد الحديد في الجسم عن طريق نقص مادة الإريثروبويتين اللي ينتجها هذا الهرمون الكلية. فلهذا يجب تعويضها ويجب فحص هذه المواد، مادة الحديد ونسبة الهيموغلوبين بالجسم بشكل دوري حتى يتسنى لنا العلاج بالطريقة الصحيحة عن طريق إما الحبوب مواد الحديد أو عن طريق إبر تحت الجلد تصرف بشكل صحيح من قبل طبيب مختص للحصول على صحة الجسم وعلى نسبة دم وافية في هذه المرحلة بدءا من مراحل عجز الكلى. وفيما يخص المرحلة الرابعة والخامسة من مراحل عجز الكلى المزمن يجب الانتباه أيضا لحالتي الطبية ومراجعة الطبيب بأسرع وقت، لأن هذه الفترة تكون ضرورية بها مضاعفات كثيرة منها حموضة الدم، ويجب الفحص السريري في هذه المرحلة وتعويضها من قبل بعض الأدوية، منها مثلا مادة بيكربونات الصوديوم موجودة على شكل كبسول، لأنه حموضة الدم بها مضاعفات كثيرة وتسبب اعتلال وعدم انتظام ضربات القلب، وهن في العظام والعضلات، وتعب عام في الجسم. فلهذا وفشل كلوي أيضا يسبب إلى تقدم وفشل كلوي مزمن، فلهذا يجب علاجها بالطريقة الصحيحة ويجب متابعتها عن طريق الفحوصات الدورية ليتسنى المريض الحصول على أفضل علاج بطريقة صحيحة والحصول على أفضل طاقة وصحة جسم في هذه المراحل قبل الوصول إلى مرحلة يا إما غسيل الكلى أو زرع الكلى بالمستقبل. وشكرا. میهرەبانی دڵسۆزی و لێزانی